ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. ميمون dépanneur اصله informaticien، عنده سنين مرسم في ال chômage، رقد وقام جاب لنا فكرة جديدة، عمل لنا système dépannage. ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. ديباني كل الناس الأحباب والجيران، عنده 7 صنايع يفهم في أي domaine، ما يفوتو شي حتى panne ما يصعب عليه، ميمون dépanneur 5 ولا خميسة عليه. ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. توانسة أكثر الشعوب تخدم بال dépannage، لازمنا كل شهر رئيس نقولوا له dégage، بس ما كان ديبانيني يرحم بوك وما تخليني، انت اليوم افرح بيا وانا غدوة ما نخليك. ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. système ال dépannage مش كيف كل système، مادام عنده جار وحمدون ومادام احلام، عشرة ال dépannage يوفى معاها الكلام، برشا حكايات مزيانة قاعدة تزيد مع الايام. ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. ديبانيني ديباني، اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. ديبانيني. Je vous en prie, madame. شكونك انت؟ ديبانيني. حبيتونا les boîtes à lettres خدمتنا بالحكاية نتاعكم الفارغة. مدام انا حكايتي ماهيش فارغة، انا je suis le spécialiste en dépannage à domicile، اي حاجة تهلك panne informatique plomberie menuiserie اطلبني على التليفون نجيك ربع ساعة. انا كي تطيح حاجة panne نعيط لميشو. شكون ميشو هذا dépanneur كيفي؟ ضحاكلك ميشو راجلي. علاه هكاك ال flyer madame؟ ظاهر من اسمه ميشو راجل. نحن بالي حتى التونفيس في الدار ما يعرفش يدوروا. هاي تعرف كيفاش؟ ميشو لازم. بتونس بيك وانت معايا، بتونس بيك وبلاقي قربك دنيايا، لما تقرب انا بتونس بيك، واما بتبعد انا بتونس بيك، لما تقرب انا بتونس بيك. دق الشماسي عالبيبش دق السماشي وخيالك بيكون ويايا ويايا، ونجاز صوتك صوتك بيونسني، وهواك في البعد في البعد بيحرسني، ونجاز صوتك صوتك بيونسني، وهواك في البعد في البعد بيحرسني، والشوق يناديلك جوايا، انا وانا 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 انا انا شو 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 يا شو شو يا شو شو اه يا شو. بتونس بيك وانت معايا. أوبي نحام اي نحام نحام نحام. ايه ما كفاكش عبيت لنا ال boîte à lettres بال flyer نتاعك وتزيد ترجع تصيح وتعيط. انا في ماين وانا صيح يا ودي، انا مازال كي جيت نلقط في خبيزه على روحي. ايه تلقط في خبيزه مش تغني في الاوبرا تحت الدروج. اما خير نمشي نسيق. فتتونا بهالغنية. يسرق اخويا، امشي يسرق. اي مش لازم، لا حتى هو دار فيه عتبة ال place. ما تنساش ال flyer نتاعك. ال flyer نتاعي؟ اي flyer نتاعك. لحام يا ميشو، تي وينك يا ميشو؟ عزيزتي هاني جاي. حبيته في الصيف، حبيته في الشتي، والآخر زاد في الصيف، حبيته في الشتي. نطرته في الصيف. لما تقرب أنا بتونس بيك، وأما بتبعد أنا بتونس بيك. لما تقرب أنا بتونس بيك، وأما بتبعد أنا بتونس بيك. وخيالك بيكون ويايا ويايا. جراندايزر. نعم؟ ممكن راكب الكاسك لكني في جراندايزر. قل لي يا اخي، التو اشتريت كعيبه ملاوي من عندي؟ Je vous en prie mademoiselle، تو كي نشتي نكلمك. OK. مدام احلام، انت طيحت لي قلبي. بسم الله عليك، وماني نبهت عليك ما عادش تعيط لي مدام احلام، عود تربش بيا وقول لي حلومه. مدام حلوفه، مدام حلومه لاباس؟ فاش قام مدام؟ شوف هي معرسه ولا معرسه؟ Je vous en prie mademoiselle، كانك على فلوس الكرا الجمعة الجاية نخلصك فيهم. يا ولدي ليه؟ شنية فلوسي شنية فلوسك؟ يا اخي وين عندك باش تهرب مني انت؟ نقصد مانيش هاربين على بعض. بقدرة ربي يخلصك. شوف انا ما جيتكش على الحكاية ذي، انا جيتك على امور شخصية شوي. على ما نقدر. شو عندي خويا جاب حذايا هالايامات، نحبك تحكي معاه. فاش باش نحكي معاه؟ ما نعرفش كيك دبر راسك، اقعد معاه باش بيه بربشو شوية، احكي ما نعرفش، خاطر هو راهو حد روحه ما عندوش صحة. بري اي، وزيد ما يتكلمش. حايد بكوش. والله ايش باش نقول لك، وما كانش راه غاب مده على الدار ورجع ما يتكلمش، اما جاب ربي قعد يسمع. اي بازرة وكلي شوك. ما نعرفش هكاكا، شوفوا معاه. بتونس بيك وانت معايا. حمدون يا ولدي يا اخي باش نحيلي راسي. ابي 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 يا اخي سامحني، انا راسك من راسك ليمونه. يدل الشعر وعل في ال casque. شعر عليه قنفود، انا قدامك. هيا لا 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 لا، حتى تقص راسك بس ما يتنحاش. لا ايش هيا باش تقلعوا لي سنايا، باش تقلعوا لي سنايا، تحبوا تقلعوا لي دروسي. اما انت اما انت اما انت تنجم تكون صنعه باهيه. تشرب حاجة؟ ما انت اختك مدام احلام مسكينه ما تهجلت على صغر سنها بقى. هي قالت لي أب ها أب 4 شهور عنده من اللي توفى رجلها. أب 4 سوابع عنده رجلها. أب ما فهمتكش. عرست بالأول وتوفى. عرست بالثاني عرس بالثالث عرست 4 مرات وتهجرت 4 مرات. ايه هكا. الله يرحمهم الله يرحمهم. ماتوا بناكلهم. بين بين بين. اي ساعتها ما حضرتك هو ربي مات ومت ربي كهو. أب أب رجالها الاول. يدوش البانو. قداش كبروا البانو صغيرة؟ أبا أب بابا رجلته لي انا قيس الخير قيس الخير. والثاني كيفاش مات؟ الله يرحمه والله. يقد في شعره باستشوار. بالثالث أبدا في التلفزة يقد في التلفزة. طلع فوق السطح يدور في l'antenne يا اخي طاح. الدنيا مطرة ضربته ساعة وش طلع هو عيط ال dépanneur. لا لا الله يرحمه. والرابع مات بالغاز. تحبه دار ايه مضبوط دعنا نسوي بوبانة بوبانة دورت الخاطر ذبانة بوبانة عصبانة عصبانة بلا العصبانة بالمعوج. الله يرحمهم. شو نقول لك حاجة، انا يدور لي اختك ان شاء الله ما تحلاش panne في الكوجينه ولا في بيت البان، خاطر نخاف. اب يرحم والديك. ساعتك نجم تحضر وانا راقد. الو عزرائيل يقبض روحك ان شاء الله. الو انت متاع ال dépannage؟ ايه انا هو. تحب نجي نديبانيك خويا؟ اي. وين نجيك؟ لا لا اسهل انا نجيك. هاي القطعة اللي باش نصلحها فوقي. انت عندك حانوت؟ حانوت؟ اي عندي atelier. atelier؟ باين نعتني عليه تونجيك توا. خذيت diplôme informatique وقعدت ندور بيه من بلاصة لبلاصه، مشيت بيه البلايص الكل. وزارة الصحة، وزارة التشغيل، وزارة التجهيز، وزارة الاولى. ماك تعرف انت توا التوانسة الكل عندهم diplôme informatique. قلت انا في العمر هذا مش نقعد مد يدي بابا ولا لاختي. عملت المشروع هذا وليت نديباني العباد في ديارهم. ها؟ وانت قداش عندك من الليل تحرك ال charge؟ 6 سنين، 6 ايام، 6 شهور، ومناش؟ ها؟ حمدون، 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 بس حمدون، حمدون، وين وصلت؟ أنا جيتك، أنا جيتك، حمدون، حمدون، أنا جيتك. Désolé ça va وزربني قول لي شنو القطعة اللي عندك. انا ال panne اللي عندي اللي انت قاعد تلعب في ال terrain تاعي، سمعت؟ انا الحومه هذه وحوازه وحوازه حوازه حوازه كلها نتاعي، ما نحب حتى منافس ولو يكون مؤقت يحدثني في كليوناتي. انا يضر ال panne اللي عندك عرفته في مخك لهنا، على خاطر راهو القسم على ربي. القسم على الله، ما انت ظهر فيك من النوع اللي ما يفهم كان باليدين. حتى انا نعرف باليدين، ما خوفتني شيء. يا خويا عاودنا الشفت بشوية بشوية. هاي من الاول بان لي كيف اللي بنادم، ومن بعد اللطف هكا يمسو الجن ولا يوعش ويتحرك بكله. باهي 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 باهي، انت توا بشكون جاي تشكي؟ بصاحب مولا الجن هذاك اللي يفرق في فلاير. فاش يفرق؟ فلاير. ديباني اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ليمون عمره ما يخليك. ديباني من ديباني اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ميمون عمره ما يخليك. ميمون dépanneur اصله informaticien، عنده سنين مرسم في ال chômage، رقد وقام جاب لنا فكرة جديدة، عمل لنا système dépannage. ديباني من ديباني اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ميمون عمره ما يخليك. ديباني كل الناس الأحباب والجيران، عنده 7 صنايع يفهم في أي domaine، ما يفوتو شي حتى panne ما يصعب عليه، ميمون dépanneur 5 ولا 5 عليه. ديباني من ديباني اطلب في اي زمان يجي، اي حكاية تصعب عليك ميمون عمره ما يخليك. توانسة أكثر الشعوب تخدم بال dépannage، لازمنا كل شهر رئيس نقولوا له dégage، بس ما كان ديبانيني يرحم بوك وما تخليني، أنت اليوم أفرح بيا وأنا غدوة ما نخليك. ديباني من ديباني اطلب في أي زمان يجي، أي حكاية تصعب عليك ميمون عمره ما يخليك. système ال dépannage مش كيف كل système، مادام عنده جار وحمدون ومادام أحلام، عشرة ال dépannage يوفى معاها الكلام، برشا حكايات مزيانة قاعدة تزيد مع الأيام. ديباني من ديباني اطلب في أي زمان يجي، أي حكاية تصعب عليك ميمون عمره ما يخليك. يخليك.